البونبونايه بتاعتي جبت لك العكاز بقى ايه عشان تقدري تمشي على رجلك. ماشي يا بابا. يلا بقى عشان نمشي. ايه يا بشوي، يا ابراهيم فين؟ عملت ايه في موضوع الورث؟ بقول لك يا ابراهيم ما تتكلمش معاه في حوار الورث ده تاني. انت عارف ان ابوك كتب لي كل حاجه باسمي. يعني ايه ابوك كتب كل حاجه باسمك؟ يعني ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت بتاكل حق يعني؟ بقول لك يا ابراهيم اعتبرني كلت حق بعد اذنك. يلا حبيبتي. بقى انت عايز تاكل عليا الورث؟ ده الكلام ده لو حصل بجد هخليك تندم ندم عمرك. ايه يا بابا؟ ايوه حبيبتي انا جاي لك اهو. واقفه بتعملي ايه هنا يا اذان؟ استنيه يا بابا. مستنيه بابا ده ايه؟ يلا بس تعالي معايا. لا ما هو هيقرا عليا. يا بنتي ما هو اللي بعتني ليكي. يلا يلا. يا عم احنا بعدنا قوي عن البيت. ما بعدناش ولا حاجه، ما تقلقيش يا بنتي، قلت لك ابوك هو اللي بعدني ليكي، ما تقلقيش. ماشي. ماشي خد يا بنت.